هذا معلمكم اذا ذب له رقم اسويها عشاير. شنو على حالاتك؟ ولك انت ليش ادبسز ملامحك مال كلب؟ شنو السالفة؟ ايش بيكم؟ كان تبعت خالتك ما زين شعبتك، ثوبك كان حليب ديالاك. النوب حتى تبريد ما مشغلنا، تقول مساجين. كانت ايش قد ماكل بصل من جيرة فرقك. انت مو ام نعيم؟ اي انا ام الطيم، بدلته كان جقاير نعناع. حبيتك. سفيه سفيه لو سبونج بوب، انت ليش ما تستحي؟ كان قبك ويتحارش بيه. وين ولا المعلم؟ اسم الله الرحمن، ام نعيم. بويا هلا بملكة التحشيش. هاي بصاير زنيمة بعد خالتك، عبالي بعدك مراهق. ولك انت خيستنا بالبصل، روح اغسل هسه شو علينا معلم، ما يستحون. يلا روح اغسل. والله تعالي تعالي، انا احد متابعينك. انه هو هم ماكل بصل قبر. يا والشوفه.